أكون في مدينة داود مخلص هو المسيح الرب. بمناسبة عيد الميلاد المجيد بنتقدم بالتهنئة لكل الشعب المصري عامة بميلاد ربنا يسوع المسيح، والإجراءات الاحترازية مش هتمنعنا إن احنا نفرح بالعيد، لأن العيد ده هو بداية الخلاص للعالم كله. كل سنة وانتم طيبين. المجد والله في العالي وعلى الأرض السلام وبالناصر مساقا. نهنئ قداسة البابا المعظم البابا طودروس الثاني بمناسبة عيد الميلاد المجيد، ونخص بالتهنئة نيافة الأنبا ماكسيموس الأسقف العام لمدينة السلام وتوابعها، وكل الشعب وأبائنا الكهنة وكل الكريروس. والمجد لله دائما أبدا أمين. كل سنة وانتو طيبين، وياريت كل عيد تبقوا كويسين. باي. كل سنة وانتو طيب بقدرة البابا والشعب الإفتي بخير، والسنة الجاية تبقى جميلة وفيها تعويضات. مجد لله في الأعالي وعلى الأرض السلام وبالناس المسرة. كل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الميلاد المجيد، وأحب أني قدست البابا طودروس الثاني وكل المطرنة والأسقفة وكل الشعب.